صباح جميل من صلالة. هنا موقع أصحاب الكرفانات، ما شاء الله كثير مقيمين. هنا كهف أتين، سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله. ما شاء الله تبارك الله، سبحان الله العلي العظيم. طبعا قطرات الماء تتساقط على طول من هالجبل. لقطة من كهف أتين، سبحان الله، كهف عجيب جدا. لا إله إلا الله، سبحان الله.
سبحان الله، شوف منابع الماء من داخل هذه الجبال ولا تدري من أين جاءت.